ما له من دافع. ما نافية لا عمل له. له جار ومجرور متعلقان بخبر مقدم. من حرف جر صلة لتأكيد معنى النفي. دافع مبتدأ مؤخر مجرور لفظا مرفوع محلا، أو مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الصلة من. والجملة الاسمية في محل نصب حال من عذاب ربك. جملة ما له من دافع